حركة في الإكسل هتوفر عليك ساعات شغل كتير وناس كتير ما تعرفهاش. لو عندك تقرير شهري مثلا شكل ده كده في شيت مختلف، كل مرة بتغير المعادلات عشان تجيب البيانات منه في شيت تاني خالص. يعني أنا لو عندي شيت هنا أهو، عايز أخد بيانات من الشيت ده في الشيت هنا بالمعادلات بتاعتي. الحل ببساطة وسهولة مع دالة اندايركت. مثلا الشيت ده احنا مسمينه ايه؟ المحقق. هناخد كوبي من الاسم الشيت ونحطه مثلا معانا هنا في الخلية هنا. تمام. عايز انا استدعي بقى بيانات من الشيت ده هنا بناء على اسم الشيت، يبقى دالة اندايركت هنقول بتساوي اندايركت ونضغط تاب ونعلم على الخلية اللي فيها اسم الشيت اللي احنا كتبناها ونعمل علامة الاند ونفتح علامات تنصيص ونعمل علامة تعجب. واحنا عايزين نستدعي من الشيت هناك من انهي خلية، هنقول مثلا من A10 ونقفل علامات التنصيص ونقفل القوس وانتر، يبقى قال لي ابراهيم. لو رجعت لشيت المحقق هنلاقي A10 ابراهيم. نفس الفكرة بقى لو انا عاوز اعملها مع اي عملية تانية. لو اول مرة تعرف الحركة دي يبقى لسه في اسرار كتير في الاكسل لازم تعرفها. لو حابب تعرف كل اسرار الاكسل تابعنا علشان يوصلك كل جديد. ما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب علشان يوصلك كل جديد.